جبتلكوا الطريقة الأصلية بتاعة الكاتشب بتاع المحلات، وهنعمله مع بعض بطريقة سهلة جدا وبسيطة، ومكوناته موجودة في أي بيت، والطريقة مضمونة وسهلة جدا. وكمان هنعمل مع بعض صلصة الطماطم بتاعة البرطمانات الأصلية. وكمان هقولكوا على طريقة حلوة لتسليك حوض المطبخ. وصلصة الطماطم هقولكوا ازاي تخزنوها بره التلاجة لمدة سنة ما يجرالهاش اي حاجة بنفس طريقة المصانع. يلا ندخل على الفيديو. وقبل ما نبدأ ما تنسوش تحطوا اللايك وتشتركوا في القناة، وكمان تفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة. بصوا، انا المرة اللي فاتت سألتكم على الركن ده، قلتلكوا احط عليه ورق ورا الحيطة ولا لا. الحمد لله، يعني كلكم محدش رد عليا، فانا قررت ان انا احط عليه ورق حائط ورا كده. بس يعني في كام حد قال لي، كلمنا على الخاص اصحابي واخواتي وكده، قالوا لي حطيه. لان انا بص، انا هقول لكم على حاجه، انا اصلا مش بحب الالوان الغامقه، ما بحبهاش في المكان اللي انا قاعده فيه. بحب اللون يكون فاتح، الالوان الفاتحه بتديني راحه نفسيه كده. اول حاجه عملتها، جبت السلك وغسلت الحيطه، وكمان جبت قماشه مبلوله كده، ابتديت ان انا انشف بيها الحيطه، ومسحتها مره واتنين وتلاته ونشفتها. وبشغل المروحه جنبي بحيث ان هي تنشف بسرعه يعني. وجبت ورق الحائط اللي كان موجود عندي اهو، ابتديت ان انا اقيس. الورق الحائط ده يا جماعه، طالما نوعه كويس هيطلع بكل سهوله. بيطلع بسهوله جدا يعني، مش قادره اقول لكم يعني بيطلع سهل ازاي، ولا بيتقطع ولا بيجرى له اي حاجه. فانتوا شوفوا النوع يكون كويس يعني، ما تسترخصوش في الحاجه دي بالذات. المهم ظبطت على الحيطه دي، وبعدين ببص بقى لقيت ايه، ما تبقاش الا الحته دي بس. القطعه ديت لقيتها هي اللي مبقيه في الرول بتاعي. بصوا، هي بتتفتح كده، بتبقى ورقه وش وظهر. قست المكان بالظبط، وبعدين قصيت عليها اهو. والحته دي اتبقت مش هعرف اعمل بيها ايه، بس هتشوفوا الوقت برضو هظبط الشكل لحد ما، وهيبقى الشكل ايه لحد ما مريح ايه للنفسيه يعني. وزي ما انتم شايفين كده ورق الحائط بيتفتح اهو، بيتفتح كده، بس يعني لما تيجي تشيلي ما تشيليش اللزقه كلها، علشان ما يلعبكش في ايدك ويقوم بايظ. اهو لزقته زي ما انتم شايفين كده، حته بسيطه وخلصته. وكمان الحته اللي باقيه ديت هحطها كده، ولو اتقطع منك حته برضو ممكن تحطيها. سامحوني لو التصوير مش واضح قوي، لان انا اللي كنت بصور لوحدي يعني، ما كانش حد معايا ولا حاجه. اهو زي ما انتم شايفين كده. المهم هنا الحته اللي في الجنب ديت ما قضيتش اي حاجه، فانا حطيتها كده، وبعدين اشتلتها وظبطت برضو تاني. رصيت بقى، حطيت المعالق بتاعتي وحطيت الخلاط. زي ما قلت لكم المره اللي فاتت، المعالق دي انا مش بستخدمها، فيعني بعيد عن الاستعمال بتاعي. وكمان رصيت المخللات اللي موجوده عندي اهي، الجبنه والجبنه القديمه المش. وكمان حطيت مخلل البصل اللي احنا كنا عاملينه مع بعض، هنفتح عليه ان شاء الله كمان اسبوع او حاجه. وبوريكم الشكل من بعيد كده زي ما انتم شايفين اهو. اشتلت دي، شوفوا سهله ازاي اشتلتها وحطيتها تاني، مفيش اسهل من كده. زي ما انتم شايفين كده، يا رب المنظر يكون عجبكم. كنت عايزه اسالكم الحلقه اللي فاتت على الميزان ده، هو باظ مني انا، هو محتاج حجاره، فانا حطيت له الحجاره وما اشتغلش. وكمان الصينيه ديت انا اللي عاملاها، شوفوا شكلها حلو ازاي. حطيتها كده، انا عارفه ان انا ظلمتها في المكان، بس حطيتها لحد ما الاقي لها مكان مناسب. وكانت الحاجات دي جايه لي من بره، فابتديت ان انا ارصهم كده وحطيتهم زي ما انتم شايفين كده. كان جاي لي من بره يعني بدنجان، وكان جاي لي فلفله. حطيتهم كده في اطباق علشان ايه، هندخل برضو على التلاجة ننضفها تنظيفة عميقة كده. بصوا يا جماعة، هو الفيديو شيق وجميل جدا يعني، في حاجات جميلة جدا وكأن احنا مع بعض. بصوا، انا هتعامل بعد كده ان احنا اخوات ومع بعض في كل حاجة. يا ريت برضو لو انتم محتاجين تسألوني في حاجة اسألوني فيها، وانا برضو لو محتاجة منكم حاجة هقول لكم عليها يا ولاد. ما تنسليش بقى في لايك ودعوة حلوة كده بظهر الغيب. كمان كان جاي لي كمية محترمة كده من الطماطم، حوالي 8 كيلو او 10 كيلو حاجة كده يعني، كمية كبيرة. واللحمه دي كانت جايه لي برضو لحمه ضاني. ابتديت ان انا اقسمها في اكياس، قسمتها على 3 اكياس، وبعدين حسيت ان هي يعني هتكون قليله، فقسمتها على كيسين زي ما انتم شايفين كده.
هنا كنت اخدتها علشان اغسلها، اديت لها شطفه كده وعصرت عليها عصره ليمون. الناس اللي مش بيحبوا لحمه الضاني يا جماعه انتوا فايتكم كتير قوي. عايزه اقول لكم الضاني ده من اجمل اللحوم، يعني بجد لحمته جميله جدا. بس الواحده الشاطره اللي تعرف تطبخه، يعني الست الشاطره هي اللي تعرف تطبخ الضاني وتعمله بطعم حلو، وكمان تعمله شوربه. والمره الجايه باذن الله هنعمله مع بعض شوربه، هنعمل اكله جميله مع بعض. استنوا الفيديو الجاي هينزل لكم. هنا جيت بقى في التلاجة، ابتديت ان انا اغسلها كده بالاسبونجة بتاعتي. هي ما كانش فيها وسخ جامد يعني، ابتديت ان انا اغسلها وبعدين نشفتها وبقت بالجمال اللي انتوا شايفينه ده كده. حطيت درج التلاجة بيكون فيه العيش بتاعي وبيكون فيه البقوليات والكلام ده، وكمان رصيت الحاجات اللي موجودة عندي لحد ما نجيب السوق ونرص بقية الحاجة. عايزه اقول لكم يوم تنظيف التلاجة ده لازم التلاجة تكون فاضيه، ما يكونش فيها حاجات كتير علشان ما تقعديش تشيلي وتحطي، يعني يكون اخر يوم في الاسبوع. جبت اللحمه كمان اهي وابتديت ان انا اقسمها مع بعض. وعايزه اقول لكم ان هي كان جاي فيها قطعتين من الليه دي انا بحبها قوي يا جماعه وبحب الاكل بيها. حطيت قطعة اللية كمان في علبة صغيرة كده، واخد اللحمة واللية وهاخدهم واروح على الفريزر. كمان غسلت الحوض كويس قوي، يعني غسلته ودعكته دعكة محترمة. طبعا حوض المطبخ نظيف مفيش فيه اي حاجة. حطيت فيه كمية الطماطم الكتيرة اللي عندي دي، وابتديت ان انا اخد الطماطم اللي هعملها صلصة واقطعها كده. غسلتها كويس لان هي بقالها يعني بقالهم حوالي 3 ايام كان عندي في التلاجة في الكيس زي ما انتم شايفين كده. فقلت بقى ما بدهاش لازم أنا اطلعهم وابتدي ان انا اخزنهم. غسلت كده الطماطم زي ما انتم شايفين، والطماطم التانية ديت طلعت معايا جامدة، فقلت اسيبها اللي هي السلطات والكلام ده. حطيت دولت في حلة زي ما انتم شايفين كده، وقطعت عليهم كمان كام واحدة من الجامدين. انا حبيت املى الحلة لان قلت فرصة نعمل صلصة كتير بقى مع بعض. طبعا زي ما انتم شايفين الطماطم حمرا وجميله ازاي. عايزه اقول لكم الفتره ديت الطماطم حلوه، يعني سعرها حلو ومتوفره في كل السوق. بيجي ايام بنلاقيها ب10 جنيه وب15 جنيه، وبنبقى محتارين وبنشتري صلصات جاهزه وحاجات جاهزه. فيا ريت يعني في الايام ديت حاولوا بقدر الامكان تعملوا كميه وتعينوها. زي ما انتم شايفين كده الحله الكبيره ديت هاخدها على النار، شويه التانيين دولت هاخدهم على التلاجة زي ما انتم شايفين كده. اخدتها على النار وهاخد عليها قطعه من البنجر. عايزه اقول لكم ده بنجر انا مقطعاه كده وحطاه في الفريزر. اخدت قطعه بس مش كبيره زي ما انتم شايفين، قطعه صغيره خالص قد عقلتين من الصبع كده. حطوا صبعين جنب بعض وقيسوا عقلتين على حوالي مثلا اقول لكم حوالي 5 كيلو طماطم. واخدت كمان الفلفل الاحمر، ده فلفل احمر بس انا كنت حاطاه في الفريزر. اخدت شويه حلوين بيدوله لون جميل جدا وبيدوله طعم حلو قوي، وحطيتهم على النار كده. وعايزه اقول لكم اول لما ابتدت تغلي ضفت لها 4 معالق سكر، يعني حوالي 3/4 معلقة او معلقة ونص صغيرة على الكيلو ليه معلقة ونص صغيرين، يعني 4 معالق كبار سكر مش هيعملوا معاهم اي حاجة، بس دي المادة الحافظة اللي هحفظ بيها الطماطم. زي المنتجات اللي احنا بنجيبها من بره. وهقول لكم برضو دلوقتي هنعملها ازاي. والله يا جماعه بتفضل في التلاجة من تحت ومش بيجرى لها اي حاجه. والله انا لسه حطاهم في التلاجة هم، يعني الفيديو ده بقاله حوالي يومين. حطاهم في التلاجة ومفيش فيهم اي حاجه وبستعملهم، وهستعمل منهم الفيديو الجاي باذن الله. النار عالية وبعدين وطيت عليها النار وسبتها لحد ما نشفت كده زي ما انتم شايفين. والحلة ديت فيها مية هغليها علشان نعمل بيها مادة التسليك بتاعة الحوض. المهم بعد ما الطماطم نشفت كده في الميه، في ناس بتشيل الميه اللي بتطلع منها دي وكل شويه تفضيها وكده، بس هي كده كده يعني بتنزل الفايده بتاعتها. فانا بصراحه بستخسر ان انا ارمي الميه دي، فبسيبها تفضل تشرب الميه لحد ما تنشف مني خالص يعني. بس تكونوا مطين النار علشان الحله بتاعتكم ما تتحرقش والطماطم نفسها ما تتحرقش. زي ما انتم شايفين كده ضربتهم في الخلاط بدون اضافه اي مواد سائله. هضرب الكميه كلها وهرجع لكم تاني. ضربتها كده في الخلاط زي ما انتم شايفين. ولو عايزين تعدوها على مصفى في المرحله دي عدوها، وبيكون من الافضل يعني ان انتوا تعدوها على مصفى. بس انا ضربتها كويس جدا في الخلاط، يعني اخدت وقت محترم اللي هي يعني ما يكونش فيها بذره او ما يكونش فيها الجلد بتاعها. المهم ضربتها كده زي ما انتم شايفين ورجعتها في الحله اللي انا كنت مسبكاها فيها من الاول، اللي انا كنت سايباها تنشف يعني فيها من الاول. وهاخدها على النار تاني على نار عاليه، وهسيبها بقى اول لما تغلي هسيبها على نار واطيه كده، واوطي عليها النار واسيبها لحد ما تنشف.
وهجيب المادة دي انا شاريها النهاردة. كنت في المحل يعني بتاع البقالة، وقالت لي في حاجة كويسة لتسليك الحوض بتاع المطبخ، لان المطبخ بتاعي بعاني منه قوي من الموضوع ده. ادتني البتاعة دي، هي رخيصة، هي ب5 جنيه تقريبا او حاجة زي كده. وقالت لي اعملي لها حلة مية سخنة، بس مش عارفة انا شكلي كترت في المية ولا ايه. المهم هي مشيت معايا العمل يعني، بس ايه ما مشيتوش قوي. الحوض مغسول، ويكون وعليها على فكرة الملحوظات الاستعمال بتاعتها، تكوني مش هتستعمليه لمدة ساعة ونص او ساعتين، يعني يستحسن من بالليل، يعني تشغليها تعمليها بالليل وتسيبيها بقى ايه لحد الصبح. ما تفتحيش حوض المطبخ خالص ولا تفتحي المية بتاعته. المهم حطيتها في المية السخنة كده زي ما انتم شايفين، وهي بتفور كده. انا لقيتها بتطلع دخان، فخفت بصراحة ان انا افضيها او امسكها. فحتى تلاحظوا مسكتها بفوطه اهي وابتديت ان انا افضيها، بس المفروض ان انتوا تفضوها وهي بتفور ساعه الفوران دي، علشان تاخد معاها وهي نازله اي حاجه في في الخرطوم بتاع الحوض. هسيبها لمدة ليلة بقى، وبعدين بعد ليلة اللي هو تاني يوم هرجع وهوريها لكم برضو. مش عارفة هيكون في الفيديو ده ولا الفيديو اللي بعده، بس هوريها لكم برضو واوريكم قوة السحب بتاعتها، لان هي قوة السحب بتاعتها كانت بتسحب المية بس بسيط قوي بطيئة، ولازم انا اقعد اعمل بالمكبس بتاعها ده. المهم هنا جينا للصلصة، زي ما بقول لكم على حسب ما بتحبوها. عايزينها تبقى ناشفة جدا، سيبوها على النار بقى شوية محترمين كده تنشف. مش عايزينها بقى تبقى ناشفة خالص، اعملوا زي ما انا هعمل كده. انا عايزاه بحبها وسط شويه، لان انا بعمل بيها في الغالب بيكون غموس، وانا بحبش احطه يبقى ناشف. عايزه يبقى فيها شويه صوص كده، اللي هي تتفاعل مع البصل او الثوم او الحاجه اللي انا هحطها عليها. زي ما انتم شايفين كده ده القوام بتاعها اهو. وعندي البرطمانات دي مغسوله ومتعقمه. بعد ما نطفي الفرن نبتدي نحط فيه البرطمانات، والفرن سخن، يعني بعد ما تطفيه، اول ما تطفيه والفرن سخن تقوم حاطه فيه البرطمانات. يا اما تغسليهم بميه سخنه مغليه، ودي طبعا مش ايدك مش هتستحمل حرارتها. لو كده ممكن تغلي لها لتر ميه وتحطي البرطمانات اللي عندك كلها فيه زي ما انت شايفه كده. والصلصه بحطها في البرطمان، بيكون يعني قوه الحراره بتاعتها بتكون لسه نازله على النار. عايزه اقول لكم يعني ما تستحمليش تمسكيها، بتكون الحراره بتاعتها عاليه جدا. يعني انا عايزه اقول لكم وانا بنقلهم الوقت، وانا هنقلهم مع بعض هنحطهم في حاجه يعني نحفظهم فيها لتاني يوم. مش قادره امسكهم اصلا بايديا، لان درجه الحراره عاليه جدا. وده اللي هيخلي الصلصه تفضل معاكي لمده طويله جدا بره التلاجة. يعني بره التلاجة، او طول ما هي مقفوله، طول ما البرطمان مقفول هتكون كده، يعني هتكون بره التلاجة عادي. وعايزه اقول لكم بتيجوا تفتحوا البرطمان بتسمعوا تكه الامان اللي هي بتاعه البرطمان. هعبي بقى الكميه كلها بتاعتي كده زي ما انتم شايفين. قلت لكم على كل النصايح، قلت لكم على اهم حاجه يعني تعملوها، ان البرطمانات تكون نظيفه ومتعقمه. واهم حاجه ال4 معالق سكر اللي هتحطوا على حوالي 5 أو 6 كيلو من الطماطم دول. 4 معالق سكر، وبتشيل الحموضه بتحفظها معايا. يعني بجد الصلصه دي تحفه، مضمونه، انت ضامنه اصلا انت عاملاها ازاي. هخلص بقى الكمية كلها وهنرجع نشوف هنحفظهم مع بعض ازاي. وهنا كنت خلصت كمية الصلصة كلها، خلصت البرطمانات كلها. عايزة اقول لكم في الوقت ده انا مش طايقة اصلا امسكهم، لان درجة حرارتهم عالية جدا. زي ما بقول لكم الصلصة لسه نازلة من على النار، والجو حر، فيعني لسه مش هتلحق تبرد حتى لو انت بتعبيها. جبت بطانية صغيرة كده بتاعتها النونة. ممكن تجيبوا اي بطانية موجودة عندكم، او اي دفاية سرير. المهم حاجة تكون بتحتفظ بالحرارة. لفتها فيها كده زي ما انتم شايفين من بالليل لحد الصبح. حطيتهم ولفتهم كويس قوي. عايزه اقول لكم شوفوا انا كنت بنقلهم من المكان للتاني، بنقلهم بالفوم من مكانهم بالفوطه، لان كانوا سخنين جدا. حطيتهم كده وكبستهم كويس وغطيتهم كويس بالبطانيه، وسبتهم على الرخامه لحد تاني يوم. وطبعا المطبخ بيكون درجه حرارته حلوه، الحراري يعني بنحبس الحراره في البرطمانات، بحيث ان هي تفضل اطول فتره ممكنه يعني. والمهم سبتهم كده زي ما انتم شايفين. وتاني يوم بقى هنفتح عليهم مع بعض. هنا كان تاني يوم اهوت، كنت خلاص ده تاني يوم. صحيت بقى من النوم، فتحت عليهم زي ما انتم شايفين كده. كان فيهم لسه نسبة حرارة بسيطة، فاهمين يعني. انا مسكت البرطمان والله يعني كان من بالليل حوالي الساعة 1 كده بس يا هنا. من حوالي الساعة 1 لحد الساعة مثلا 11 الصبح.
فتحت عليهم والله العظيم عملت تكة الأمام معايا، بس للأسف الصوت راح مني. أنا كنت بفتح عليهم، عمل معايا تكة الأمان. وهتيجوا تفتحوا البرطمان هتلاقوه بيعمل معاكم تكة الأمان. المهم يكون البرطمانات إزاز زي ما انتم شايفين كده، ويكون البرطمانات نظيفة ومتعقمة، وتكون الغطا مش مخروم من فوق. تعالوا بقى نعمل مع بعض الكاتشب زي الجاهز بالظبط، يعني عايزه اقول لكم زي اللي بتشتروه من بره بالظبط. هنجيب حوالي نص كيلو من الطماطم، يعني لو ما فيش ميزان بالنظر كده 8 طماطميات، يعني عدد 8 طماطميات حجمهم وسط حلو، 8 حبات طماطم. بصوا هو شكله احلى من الجاهز بصراحه، وطعمه احلى من الجاهز، بجد جميل جدا يا ولاد وهيعجبكم قوي. وهقول لكم برضو لو عايزين تحتفظوا بيه فتره طويله تعملوا ايه. زي ما انتم شايفين كده عمل معايا 8 حبات من الطماطم، عملوا معايا الكمية دي. تعالوا يلا ندخل على الفيديو وتعالوا نشوف الطريقة. هجيب الطماطم كده وهبتدي ان انا اقسمها 4، يعني ايه من الجلد بس من فوق، يعني مش هقسمها لحد تحت زي ما انتم شايفين كده، يعني هقسمها 4 من فوق بس كده. شايفين شايفين زي ما انتم شايفين كده الشكل كده زي ما انتم شايفين. هعمل معاكم كمان واحده اهيت عشان تبقوا فاهمين اهي. بقسمها ل4، مش بقسمها لحد تحت، يعني من فوق بس يدوبك عند الجلد كده، وتكون السكينه بتاعتك حاميه اللي انت بتتحكمي بيها. هعمل الكميه كلها وتعالوا برضو نشوف هنعمل ايه. هنا خلصت الكميه كلها، هاخدها على حله الميه المغليه دي. معايا هنا ميه مغليه اهي، وهبتدي ان انا انزل عليها واحده بواحده. طبعا الطماطم بتكون حمراء، يعني ما يستحسنش خالص ان هي تتعمل بطماطم لونها غير الاحمر. زي ما انتم شايفين كده حطيتها في الميه، اخدت حوالي 7 دقايق، يعني 7 دقايق بالظبط، وبعدين خرجتها من الميه زي ما انتم شايفين كده بالمصفى او باي حاجه، يعني بمعلقه عندي اخرجها. هتكون زي ما انتم شايفين كده اخدت نص سلقه او ربع سلقه كمان، يعني هي اخدت 7 دقايق زي ما انتم شايفين كده، علشان نخلص الجلد بقى من اللحم، جلد الطماطم من الطماطميه نفسها يعني. اخدتها معايا كده على الرخامه اهي، وابتديت ان انا اشيل منها ال الجلده بتاعتها، وباخدهم على الخلاط كده زي ما انتم شايفين. وطبعا الجلد ده بتخلص منه، او الجلد بتاع الطماطميه يعني بتخلص منه، واضربهم في الخلاط وهرجع هصفيهم زي ما انتم شايفين كده. اتخلص بقى من اي بذر او اي حاجه فيها، لان الكاتشب لازم القوام بتاعه يكون ناعم جدا. اخدت كمان معلقه، المفروض معلقه مركزه من الصلصه، بس انا حطيت معلقه ونص لان الصلصه بتاعتي لحد ما مش مركزه قوي، انا مش مركزاها قوي للدرجه اللي هي يعني مركزه بنسبه 90%. اخدت كمان ربع كوبايه من الخل ونص كوبايه من الميه، وكمان هضيف عليهم 4 معالق من السكر، 4 معالق من السكر الابيض زي ما انتم شايفين كده. وكمان هضيف عليهم نص معلقه من الملح، يعني نص معلقه مش صغيره من الملح، والسكر بالمعلقه الكبيره. وكمان هضيف عليهم ربع معلقه من الثوم البودر، ربع معلقه من البصل البودر، ربع معلقه من القرفه، وعودين قرنفل. وكمان هضيف عليهم نص معلقه من الشطه، لو انتوا حابينها حاميه حطوا معلقه كامله، يعني لو انتوا حابين الكاتشب الحار حطوا معلقه كامله من الشطه. وهبتدي ان انا اقلبهم، هقلبهم كده قبل ما ارفعهم على النار، وبعدين هرفعهم على النار زي ما انتم شايفين كده، وهسيبهم يغلوا لحد ما الكميه بتاعتي تقل معايا خالص. واخدتهم وصفيتهم كمان مره، لان الصلصه بتاعتي ما كانتش متصفيه، فابتديت ان انا اصفيهم كمان مره. صفيتهم كويس، والصوص بتاعهم كان خفيف هنا، يعني القوام بتاعهم كان خفيف خالص. ولما حطيتهم على النار تاني بقى سيبتهم ربع ساعه بالظبط، وبعدين اخدتهم زي ما انتم شايفين كده. اظبطوا القوام بالشكل ده، هتلاقوه بجد تحفه. عايزه اقول لكم احلى من بتاع المحلات. ولو عايزين تحتفظوا بيه فتره طويله، يعني لو عايزين تحتفظوا بيه زي الصلصه مثلا فتره طويله، حطوه هو سخن بيغلي كده جوه برطمان بغطاه، ويستحمل معاكي بره التلاجة وهو مفتوح من اسبوع لاسبوع ونص. تمام، يعني شايفين القوام بتاعه اهو، يعني يستحمل بره التلاجة، يعني بره
الاحكام بتاعه. يعني لو انت حطاه في برطمان مثلا محكم الغلق وحطاه وعملتي تكة الامان وعملتي الحاجات اللي انا قلتلك عليها في الصلصة دي، هيفضل معاكي فترة طويلة جدا في التلاجة. انما لو ما عملتيش الحاجات دي وهتعمليه في ازازة زي كده، هو الكمية عملت معايا الازازة دي والطبق ده هياخد معاكي من اسبوع لاسبوع ونص. زي ما انتم شايفين كده، طبعا عملنا مع بعض الصلصه وعملنا مع بعض فيديو جميل جدا وتحفيزي. قومي بقى اعملي الحاجات دي من الطماطم رخيصه اليومين دول، تشجعي وقومي اعملي الحاجات الكاتشب والصلصه خزنيها زي ما قلت لك. لو وصلتوا للجزء ده من الفيديو ما تنسونيش في لايك واشتراك في القناه، وما تنسوش كمان تفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتنا. بشكركم على حسن المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.